هالو سبا كاب سبا جن واي ردوني سماي فريسوني سلمات كوني مدري مرقت السأنة لبي هرمتها انزبل السلام حوات سلام تيرسعهم كما يعلكم كما يكنا ذا ساعة سيابسحهم سلام كتلو نيوتر جيزي نتأيو لوم رمو كام تلمود منفسا وزانتا قلت عالم حمشي كفال حيزلكم مزيني إخو كاز حلفة راعي كفال مسابا كدول وسنكو تسويعو أيت العلن ونا سلام ديو ساعة ترأخو شدشتا مشت إيزلو من الوقت دكسات خون إيا جنكو مو سمع نيرا إيا قلدو بحسب توتركو بقام بالشرعية كدول تسوع بقى يتلعنن إياه إلى أجا تعصو العلتو سبا زغلب قارئ مانيرنا حجرما حمشاي كفال حسلكم مزيلكو تسألكم كتدام تسمي بخوري يعدم برغات منفساو زانتا حمشاي كفال كلتا علم هالو سبا كان سبا وي ردني سماي فريسني سلمات كابيني مدري مرقص السأنات أنتني لبي هرمتها كم موسخوز تلعلا فرهات كم ماي قصي حسني زلن نتنكار أكيوة مرة أيو حتى بلا سواوي it's okay تايلو ديوز تفترة تراجعين نقرن الناولكو بلبي جن فتار حما أي تسمعني بالناركو سواجن ماكو واي إلى سألت ما إلى أنا مدري كم زود أخدم سمعه هلو سوا واي هلو انت ولكم سمعا ملاسن سأنكم ماكو تاي خوينو نقرن سوا هلو هزبون ملسي أرخبكم حدا ودي دما هلو يبلني هلو حوي سوا ويك انتي كوينا أرخون نبا ماكو انتي كوين ديو بالكوة كبدي حفنا بلني نيكرتا توجد ما زحوي أنا دكتور تخلاي بحال حكمنا عياذ الله سوا ودا نستوسن حكمنا دياليسيس يقبر نيرو نايخلالي تحزون حزقن كلتا خلاليتو انفكشن جيران سلت سنحة أبز عالم بما تفولي بلني دمت أي كدعني حصلي تاتنا عينين لوم زسحو دنجيسو يمثلني مكايابي دم كانت بحسبة لبي تسورة كسل دكتور تاي إخا نسخة حاودخة أي أنا عركي سؤايا إيبلو مع انتاي قصيرة حز قلت فكانعا ساوون أرساس حكاية زلا دكاون أزيالو أون تاي كنت تقبر كم زلخا كنواقع دما مصائب لني أشي دكتور مصاخهم إلى لك كم حاو سيقول نفسي جنكات نارقفة دكتور تخلاي حكمنا بصحو عقمي سلزو حدني دما عبرت طويلة بسم آب وولد وانفس قدوس أهدو أملاك أمين بسم آب وولد وانفس قدوس أهدو أملاك أمين بسم آب وولد وانفس قدوس أهدو أملاك أمين حدا راخي كان أمرت الديلة أف سمايات تنبر أبونا نصلخو آميني لبري حكمنا بدفرات بقريرا جيزي دقون نداقب أبري مهرس خوينهم زطمو يابقهم أديهم زلو بهوات مسلم دختامات مسيلهم مرأي كحمم كودخ أزي بلع فخخو بزما تزيبكو نسهم مسرأخو حزنكو سوا ترأخوها جنا أين أحد النيرة دنقت انحلفت نرسي رخوامو نرس إلى دكتور تخلاي دلي يونيرا يبلا تاي نيرو تبلني نسابا بيتسب نسابا يبلا
زودي ዝተጎዳ ድያ ዝተወዳ ዝተጎዳ ድያ ይማዕረይ ትሕዝነካ አይዞኹም ኣምላኽ ንዝፈትዎ እዩ ዝፍትን ኢዮብ ተፈቲኑ እዩ 12 ደቁ መይቶሞ ሃፍቱ ጠፊኡ ሰበይቱ ከዲዓቶ ኣምላኽ ግና ነዚ ገይረ ዝበለፀ ይህቦ ንኢዮብ 12 ደቁ ወሊዱ ሃፍቱ ዕፅፍፅፍ ኮይኑ ሰበይቱ ልቢ ገይራ ተመሊሳ ኣምላኽ ድማ በረከቱን ፀጉኡን ኣብ ዝሓዘሉ ስለዚ ጠንክሩ ዝሓወይ ፅባሕ ዝበለፀ እዩ ኣጆኻ በለትኒ ማእገረይ እናደረዘት ኣስታውስ ንክርስቶስ ዘይኮነት ዓለም ንዓና ኣይትኸውንን ኢላ ቁፅሪ 33 ክትረኽቦ ኢኻ ትብለኒ እሺ ነርስዬ ይቕኒየለይ ኢለ ኣምላኽ ከም ዘዋጋዕኽዎ ዓይነት ስምዒት ናትሰምዐኒ ኣብቲ ቦታ በፃሕኹ ዶክተር ሰላም ይብሎ ሰላም እንታይ ክሰምዓካ ይብለኒ ኣነ ድማ ንሳባ ቤተሰብ እየ ብስልኪ ዘዋጋዕኽዎ ወይ ይቅርታ ዝሓወይ መንዲኻ ስንካ ይብለኒ ዶክተር ስመይ ክብሮም ይበሃል ይብሎ ርእሰይ ኣድኒነ ሞቲ ከይድ ሬሳ ኣብፃዮ ኣሎ እቲ ወረቐት ዝወዳዳእ ኣለካ እዩ ናይ ዓራትን መድሓኒትን እውን ዘይተኸተለ ስለ ዘሎ ጠቕላላ 37,000 ይብለኒ ናይ ለርእሲ ንደሞ ዋይ ቃንዛ ልብኻ የድሚ ካበይ ክመፅእ ዝኩሉ ገንዘብ እናበልኩ ግን ዶክተረይ ንሰባ ሰብኣያ ትፈልጥ ኮይንካ ጥዕና የብሉን ይብሎ ንሱ ድማ መነፀር ኣውፂኡ ነውዓቱ ፀረገ ቀፀልኩም ኣነ ድማ ከይሕግዘካ ዓቕሚ የብለይን ሕዚ እየ ካብ ፀበል ተመሊሰ ይብሎ ብሕርቃን ድምፁ ዶክተር በቃ ኣነ 12,000 ሕግዘካ እየ ይቅርታ እቲ ካሊእ ኣልሽ እንደምንም ኢልካ ይብለኒ ውፅእ ተበልኩ ሰባ ግሎክስ ተተኺሉላ ኣብ ቅድሚ ኮፍ ኢላ ረኣኸዋ ክብረመይ መኩኮ መይቱ በለትኒ ተባዓት ሰኣንኩ ጥምጥም ኢላ ሓቂፈ ከም ህፃን ኣብ ሕቑፈይ በኸየት ብጣዕሚ ኣብ ርእሰይ ድኽነት ገንዘብ ዘይብለይ ኣነ ካበይ እየ 25,000 ከንፅእ ጨኒቑኒ እናሓሰብኩ ድንገት ግን ኣብዚ 5 ክፋል ዘዚምና ኣለና 6 ክፋል ቀፃሊ ትሕትና ንክንመፅእ ፅኒልኩም ስለ ዘዳመፅኩኒ ኣዝየ ዘመስግን ናብዚ ገዛ ኣዲስ ዝኾንኩም ደሞ ላይክ ሰብስክራይብ ኮመንት ርእይቶኹም ግለፁለይ ተሰናዩ ሰናይ ቅናት